بقالي فترة بجرب الكيبورد ده وأبهرني بكمية المميزات اللي فيه وخصوصا الأخيرة، فهو بيجي بفريم معدني تقيل وجودة تصنيع عالية جدا ومع لمسة خشب كده في الجوانب، وبيجي بسويتشات ميكانيكال دبل ريل هول افكت، فهي أسرع وأنعم وأهدى من أي سويتشات جربتها قبل كده. غير كده في ار جي بي ب 22 مود أقدر أبدل ما بينهم، ولكن الكي كابس مش شفافة وبطاريته بتقعد بالأيام، فهي بسعة 4000 ملي أمبير، ومن خلال البرنامج بتاعه أقدر أخصص وأغير في الكيبورد براحتي، وأقدر أخلي الزرار الواحد يعمل 4 وظايف، وفي مود بيخليه زي الكنترولر حرفيا، واقدر اعلي واوطي استجابة كل زر براحتي، وليه 3 طرق للتشغيل: دونجل بيجي ب 1000 هرتز للجيمنج والبلوتوث والتايب سي، واقدر احوله من ويندوز لماك في ثانية، وبيجي معاه بعض المستلزمات، واللينك